السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. الاخوان معنا الرئيس فتاح اليوم كيطيب واحد الاكله في وسط البحر وغادي تتعرفوا عليها. ها انتم احنا في وسط البحر دابا، والرئيس فتاح هو كيحط في مطيشه. قلنا الرئيس فتاح دير كنحط مطيشه ونطيب مع البيض بلدي والزيت العود. تبارك الله. والبوينتيه، شنو هي البوينتيه؟ عرف المشاهد. البوينتيه هو واحد الحوت كيشبه الكراميل، غالي شويه، قيور غالي قد هكا سخونه. انتم البحر كتستافدوا من هاد الاسماك. هيا الرئيس فتاح قول لنا هاد الاكله ديما كطيب هاد الاكله بحال هكا؟ ديما كنفطر بها انا. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. هذا هو الفطور، الفطور ديال البحار. اذا الاخوان كما شفتوا معنا الرئيس فتاح راه مسكين مكافح. هذا هو الفطور. كنتمنى من الاخوان انهم يكتبوا لنا لي كومونتير. وديما الرئيس فتاح راكم شفتوه في فيديو سابق، لارينيا ما كيتصور منه والو. لارينيا هي العقرب ديال البحر. وشفنا فيديو اخر ضحكنا شويه مع الرئيس فتاح. ودابا الرئيس فتاح هو كيصايب لنا في الاكله ديال بوينتيه اللي هي سمك كيشبه الكالامار والبيض بلدي، وعنده بعض الاسماك الحره اللي غادي يطيبها، ولكن حتى البر ان شاء الله. اذا الرئيس فتاح اش يمكن لك تقول لنا المشاهدين؟ ديروا ابوني ولايك وتعاونوا مع الرئيس الجميعي ودعموه في القناه ديالو. راه راجل مزيان وراجل محبوب وطيب. اللهم بارك الرئيس فتاح. اذا الاخوان كما شفتوا معنا هي الاكله هي هذه ديال الرئيس فتاح المتواضعه. غيمشي دابا للكوزينه وغادي يطيب هذه الاكله باش يفطر بها. كنتمنى من المشاهدين انهم يعجبهم هذا الفيديو اللي درنا على قبال الرئيس فتاح. وما تنسوناش باللي زابوني ديالكم وبالاشتراك باش ديما نقدموا لكم الجديد. وراه اي لقطه واي منظر واي حاجه زوينه ومحتوى زوين كنحاولوا نشاركوه معكم باش تبقاو ديما راضيين على الاداء ديالنا. وشكرا. الاخوان البحاره هما وجبه الفطور. انت كتفطر بالمناضه؟ انت مالك يا ولد؟ انا كنتقدم. يا على قوم يا على قوم. لا دابا حنا راه بالليل هو النهار. الليل هو النهار. حنا قالبين نعاسنا. مسكين. البحاره كيفطروا. اخ عدنان، اخ عيسى، كلشي كلمه. No sé de poesía ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte, yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto. Ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco, yeah. No hay nadie como tú, porque no hay nadie como tú.
ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco.